السلام عليكم متابعين قناه سعاد البيات، كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم هذه الحلوه ديال الميني طولون اللي هي عندنا معروفه بزاف في الشمال. كيعملوها الناس في الحفلات ديالهم، في الاعياد ديالهم، كتجي خفيفه ولذيذه والمكونات ديالها يعني بساط. كنتمنىكم تجربوها وخليكم مع المكونات وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات فغادي نحتاج عندي هنايا شوكولاته البيضاء بيان سور، عندي هنايا نص كيلو ديال الشوكولاته الابيض 500 غرام. غادي تمشيو عند موالي الحانوت اللي كتسافروا من عنده تقولوا عطيني الباكيه الصغيره ديال الشوكولاته الابيض وغيعطيها لكم. بحال ما كتجي الباكيه الصغيره ديال الشوكولاط غادي تقولوا له يقسم لكم باكيه الكبيره كتجي نص كيلو ياك يعني 500 غرام. عندي هنا 250 غرام ديال كاوكاو محمر بلا قشور ما يعادل 4 كيلو. عندي هنا 200 غرام ديال البسكويت سون شوكولا يعني خالي من الشوكولاته صابلي اي نوعيه بغيتو. انا استعملت هاد النوعيه هذا. وباش عرفت 200 غرام انا غنوريكم عندي هنا مكتوبه 42 غرام. بغيتش تعمل الفوكس anyway. هنا عندي مكتوبه 42 غرام فخديت 42 غرام، خديت 5 ديال الباكيات بحالو. في المجموع جاتني 210 غرام. نقصت جوج قطع منه، كل قطعه يعني كتوزي واحد 6 غرام، بالمجموع جاني واحد 12 غرام. هنا هي هذيك يعني 200 غرام. عندي هنا البخالينه ديال النوا اللي بغى يستعمل اي بخالينه كيبغي يستعملو. انا هذا صايبته في الدار، اللي بغى يشريه يشريه، اللي بغى يصايبو في الدار انا غادي نخلي لكم الفيديو هو غادي يطلع لكم دابا هنا. تفرجوا له بعد ما تكملوا هذا الفيديو اولا غتلقاوه في صندوق الوصف. واخر حاجه غادي نستعمل نكهه ديال الكراميل، اللي بغى يستعمل نكهه ديال القهوه يستعمل نكهه القهوه، اولا اللي بغى يستعمل قهوه سريعه الذوبان نسكافيه اي نوع كتبغيوه يمكن لكم تستعملوه. بالنسبه لطريقه التحضير فاول حاجه غادي نطحن البسكويت ديالي تيولي لي بحال اون بودر والكاوكاو تيطلق لي الزيت ديالو ونرجع معاكم. صافي من بعد ما طحنت الكاوكاو واوسي البسكويت ديالي ها هو فين هو رجعوا دي بودر. هذا هو طلق الزيت ديالو كما قلت لكم، هذا ها هو رجع بودر. دابا غادي نجيب الشوكولا وغادي نعملوها في واحد الكاسرول بحال هذه. في حاله كان عندكم الجو يعني شويه البروده اولا الجو بارد شويه اولا كنتو غتصايبوا هاد الحلوه هذه في يعني في الجو بارد فكنصحكم تعملوا معاها معلقه صغيره ديال الزبده اولا ديال الزيت. هكا ما غاديش تسيح معكم دغيا داك الشوكولا فاش تحتفظوا بها. ولكن حنا بما اننا حنا في الصراحه عندنا الحراره بزاف اصلا الشوكولا يعني الا شفتوا انا نوريها لكم في كاسرول كتذوب بوحده كما كتشوفوا تبارك الله. الشوكولا كتذوب بوحده على حسب الصهد اللي عندنا. بغيت نوريكم شحال عندنا كما كتشوفوا شحال عندنا. هذاك الشيء ما غادي نستعمل معاها لا زيت لا زبده. دابا غادي نعملو في البان ماغي دوب ونرجع معاكم. عندي هنا الشوكولا من بعد ما دابت لي ما خدات لي شي ميم با 2 مينوت وكانت دايبه كما كتشوفوها. دابا غادي نبدا نزيد عليها لي زانغريديون اخرين. خليتها في البان ماغي كما كتشوفوا، خليتها يعني ما هزيتهاش من البان ماغي. ودابا غادي نبدا نزيد عليها لي زانغريديون اخرين اللي هما الكاوكاو نضيفو. غادي نضيف البسكوي حتى هو. غادي نضيف واحد 2 معالق عامرين من البخاليني. البخاليني ديال الدار كيجي عاقد وغزال. كنتمنىكم والله العظيم تجربوه. كيعطي واحد النكهه مزيونه بزاف بزاف هاد الحلوه ديال الطوزون ديالنا. صافي دابا غادي نخلط هاد المكونات كاملين. واخا تشوفوا الخليط تقال كيعاود يخفف.
غادي نضيف شويه من لاغون ديال الكراميل، شويه صافي، 8 معالق صغيره. وغادي نرجع نخلط كلشي مزيان. بالنسبه للقوالب اللي غادي نستعمل هاد القوالب هادو ديال الميني توفون. ديرنييرمون ولاو كيستخدموا هادو لي باتيسري اللي كيصايبوا هاد الميني توفون اولا هاد الكاطو هذا. كاين اللي كيكونوا بحال هكا موين فيهم 15، الحجم موين كيجي يعني ما كبير ما صغير، هذا هو الحجم اللي كيعجبني انا، كيكونوا فيه 15. وكاين الحجم الصغير اللي كيكونوا فيه 24 جو بونس. هذاك كاين ناس عاوتاني اللي كيعجبهم حلوه صغيره، اما الناس اللي كتعجبهم حلوه كبيره فكاين نفس الشكل كيكون فيه 9 صغير، يعني كيكون فيه غير 9. المهم انا دابا غادي نبدا نعمرهم غير بواحد المعلقه. اللي بغى يعملوا في جيب حلواني يعملوا، انا غادي نبدا نعمرهم غير بحال هكا بمعلقه صغيره. من بعد ما عمرت القوالب ديالي كاملين، دوزت عليهم واحد سباتول غير باش يتقادوا لي من الفورمه كاملين على الوجه. دابا غادي ندخلهم للثلاجه اولا الفريغو باش يبردوا لي دغيا دغيا، ومن بعد غادي نستعمل بنفس الكيفيه. الخليط هذا اللي عندي هنا ديال اللي صايبته هذاك غادي نخليه في البان ماغي باش ما يقصحليش، واذا شفتو قصح غير غنشعل شويه على البان ماغي حدو يذوب وصافي. صافي من بعد ما جمدوا لي شويه غادي نبدا نديمو ليهم. هانتوما غتشوفوا كيفاش كيزولوا بكل سهوله. هانتوما كيديمولاو دغيا دغيا. انا ديجا صايبت من قبل، دابا هنا يمكن ما باينش عندكم ولكن انا ديجا عملت واحد بابي ديال السلوفان هنايا. دابا غنبدا نستفهم عليهم. ماما كطيب قدامي على داكشي صبر على السطح. غادي نستفهم هنا غير باش حيت بقات لي غير الديكوراسيون ديالو. نستفهم هنا حنا صراحه عندنا بزاف ديال الصهد فاس على داكشي كنحاول نزرب باش ما يذوبوليش. ديجا يدي كيذوبوا الشوكولا. نتوما اذا كنتو اول مره كتصايبوها فما تضيفوش البسكوي والكاوكاو دقه واحده، ضيفوا شويه بشويه نتوما كتحركوا حتى توصلوا للقوام اللي مطلوب اللي وريتكم في الفيديو، باش ما يجيكمش ثقيل بزاف. حيت انا غير كنبقى نحركو صافي ديك الساعه كيتسطلا. انا يعني ديجا خدمت دي كوموند بحال هكا، ديجا خدمتهم، يعني مولفه كنصايب هاد الحلوه هادي. وماما ما غاديش تسكت، ماما تقطلق الماء وطيب وتعمل كلشي في هاد اللحظه. صافي دابا ستفتها كامله كما كتشوفوا. جبت هنايا واحد شويه ديال الشوكولا نوار، بها غادي نزوق غير الوسط ديالهم شويه شويه. عندي هادو ها هما راه كيتباعوا فين ما مشيتو بهم، غادي نزوق شويه الوسط. يعني التزيين طبعا كيبقى اختياري، كل واحد كيزين بالحاجه اللي كتعجبو، الحاجه اللي متوفره عنده طبعا. عندي هادو في الطوغي وعندي هنايا في الارجونتي. وفي التالي كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال ميني توفون. كنتمنى تعجبكم وتجربوا وتخليوا لي راي ديالكم في التعليقات، ونقول لكم باش تنضموا للعائله ديالنا، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وعملوا لنا لايك اذا عجبكم الفيديو. Every time we say goodbye they all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times.